دونك غادي ندوزو لتمرين اخر في نفس الكونكور، راه باقي حنا في الكونكور تاع الدونتير. دونك قالك الشكل الجبري للعدد العقدي الذي معياره جوج و العمده ديالو 5 بي سور 6. دونك الا رجعتو للدرس وكما قريتو في الباك، العمده ار كيكون المعيار هو ار كيساوي جوج، والعمده اللي هو تيتا الزاويه 5 بي سور 6. كما كتعرفوا كتكتبوا هنايا ار تيتا كتساوي ليا 2 5 بي سور 6. دونك هذا سي زد، كنسميوه زد العدد العقدي. دونك حنا بغينا الشكل الجبري لهذا العدد العقدي. كنعرفوا ان الزد اللي هو ار تيتا كيساوي ليا كذلك ار فوا لو كوسينوس دو تيتا بلس اي سينوس دو تيتا. دونك هذه قاعده قريتوها بيان سور في الباك. اذا عندي غادي نجي نعوض سي 2 لو كوسينوس تاع تيتا سي 5 بي سور 6. دونك انا كنقلب على الشكل الجبري اللي هو اللي فيه ايماجينير بلس الغيال. دونك هذا سي الغيال وهذا ليماجينير اللي كتكون حدا اي سي ليماجينير. دونك سينوس تاع 5 بي سور 6 غادي تساوي 2. دونك هنايا 5 بي سور 6 ما عنديش القيمه ديالها. دونك اش غادي ندير؟ غادي نقلب على قيمه اللي كنعرف. غادي نرد يا اما كوسينوس تاع بي بلس شي حاجه بلس لو اكس، ولا كوسينوس تاع بي موان اكس، ولا كوسينوس ديال دو بي بلس اكس، اولا الى اخره. هادو اللي كنعرف في الدائره المثلثيه. هادشي اللي كنعرف القيمه ديالو نقدر نخرج القيمه ديالو من الدائره المثلثيه. عندي هادو دي ريلاسيون افيك الكوسينوس تاع اكس والسينوس تاع اكس، تما غيسهل عليا الحساب. دونك سي لو كوسينوس الا بانت لكم هنا غتبان لك 5 بي سور 6. دونك شنو هو العدد القريب اللي نقدر انني نختزل به؟ دونك شنو غيبان لك؟ 6 5 بي اش كتساوي ليا؟ سي باردون سي 6 بي موان بي باش تعطيني 5 بي. دونك سي 6 بي موان بي سور 6 غتعطيني 5 بي بلس اي سينوس. دونك باش كتخرج ليا بي سور 6، بي سور 6 انا كنعرف القيمه ديالها، فهمتوا؟ دونك كنخرج واحد القيمه اللي داخل من الكوسينوس ونقدر انني نجبدها. دونك نفس الطريقه بالنسبه للسينوس حتى هي. دونك موان بي سور 6. اذا غتساوي ليا 2 فوا غتمشي ليا 6 مع 6. دونك سي لو كوسينوس تاع بي موان بي سور 6. وهذه راه قاعده كنعرفها بيان سور، قريناها. واللي ما حافظش هاد القواعد هادو يقدر يخرجهم بالدائره المثلثيه. في الحق انا ما حافظاهمش، كنخرجهم بالدائره المثلثيه. كان كيوريهم لنا واحد الاستاذ كيفاش تخرجوهم. والا عرفتي كيفاش تخرجوهم احسن ما انك تعرف كيفاش تحفظهم، لان الا بقيتي حفظتيهم شي نهار يقدروا يتنساو عليك. دونك كتاخد دائما واحد الاكس. الا بغيتو نوريكم الطريقه اللي كندير، دائما كناخد اكس هو هذا سي لو كوسينوس وهذا سي لو سينوس. من بعد غادي نشوف شنو هو لو كوسينوس عندي تاع بي موان لو اكس. دونك لو اكس انا تاعي هنايا هو سي بي سور 6. دونك لو كوسينوس تاع بي موان اكس شنو غهو؟ ها هي بي هذه كلها بي موان اكس. دونك غنقص لو اكس. الا نقصتو ها هو. دونك هذه سي لو كوسينوس تاع بي موان اكس. لا هذه بي موان اكس باردون. لو كوسينوس تاعها شنو هو؟ هذا هو لو كوسينوس تاعها. كنزلها على هذا المحور هذا. لو كوسينوس تاعها شنو هو موان لو كوسينوس تاع اكس. دونك غادي تكون 2 فوا لو كوسينوس موان لو كوسينوس ديال اكس اللي هو بي سور 6 بلس اي فوا سينوس تاع بي موان بي سور 6 اللي هي سينوس تاع بي موان اكس. ها هو لو سينوس هو هذا. الا بان ليا غنهبطو هنايا هو لو سينوس نيت تاع اكس كيبقى موجب. دونك لان هاد البلاصه هادي تاع السينوس دائما موجبه، وهاد البلاصه دائما سالبه، وهاد البلاصه تاع الكوسينوس دائما موجبه، وهاد البلاصه دائما سالبه. دونك شاتولي ليا سي لو سينوس تاع بي سور 6. دونك ما غيتبدل والو. اذا غادي نكمل حساب بطريقه عاديه جدا. كنعرف ان لو كوسينوس تاع بي كما كتعرفوا ان لو كوسينوس تاع بي سور 6 سي la racine de 3 sur 2 et le sinus تاع بي سور 6 سي لو 1 demi. هادو ما تحفظهمش، فهمهم منين جبتيهم راه باين من خلال الشكل. دونك الا خديتي نتايا هنايا بي سور 2 هادي بي سور 3 هادي بي سور 4 هادي بي سور 6 هي غادا وهي كتنقص. دونك هنايا الا جيتي درتيها غتلقى ان لو كوسينوس سي راسين دو 3 سور 2 اي لو سينوس سي 1 demi. حفظ غير جوج مثلا وغتعقل على الاخرين، غادي كيكونوا العكس تاعهم. دونك سي 2 fois moins la racine de 3 sur 2 plus i fois le 2 هاد لو 2 ديال التأمين fois 1 demi. دونك غتمشي ليا وغتمشي ليا هاد لو 2 غتعطيني moins la racine de 3 plus i. وهذا هو الشكل الجبري. دونك غندوزو لتمرين اخر.
دونك غادي ندوزو للسؤال 8. قالك في مستوى العقد المنسوب لمعلم متعامد ممنظم نعتبر النقطة A التي لحقها 1 plus I والنقطة B التي لحقها A moins I. دونك قالك مجموعة نقط MZ بحيث Z moins 1 moins I est égal à 2 هي. دونك هنايا يا إما غادي تكون المجموعة الفارغة أو الدائرة التي أحد أقطارها AB أو المستقيم AB أو الدائرة التي مركزها B وشعاعها جوج أو الدائرة التي مركزها A وشعاعها جوج. دونك هنايا بغاو يتلفوك داكشي علاش عطاوك جوج تاع النقط. دونك غادي نجيو نشوفو ملي كيقول لك حل المجموعة. هنايا الدرس ديال الهندسة الفضائية. دونك أول معلومة خصك تعرف ملي كتشوف هاد لو سيستيم ولا هاد المجموعة ديال النقط خاصك تعرف بلي أن المسافة AB اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا زد بي موان زد ا. دونك هذه معلومه خصك تعرفها ان المسافه ا بي كتساوي ليك زد بي موان زد ا. داكوغ. دونك عندي عندي هنايا زد موان ا موان اي. اشنو كيبان لك؟ كيبان لك ان النقطه بي شنو عطاوك في النقطه بي عطاوك كتساوي 1 موان اي اي ا كتساوي 1 بلس اي. دونك شنو انا خصني نخرج هنايا؟ خصني نخرج واحد لو زد موا واحد العدد جبري اولا واحد الشكل جبري باش نعطيه واحد لو زد تاعو ونسميه شكل جبري زد دو ا ولا زد دو بي ولا زد دو سي على حساب داك العدد اللي خديت انا. اش كيبان لي هنايا؟ ولكن ضروري خص تكون هاد لو بوين هذا باش تعطيني اون ديستانس، لان هنايا كنقلب انا واش دائره واش هذا وكنعرفوا المميزات تاع الدائره. مثلا هي ام كتساوي لي الشعاع هذا هادشي قريتوه في الباك. دونك هادشي باين. دونك شنو خصني انا نخرج هنايا؟ خصني نخرج واحد لو زد موا واحد الشكل جبري. هاد الشكل الجبري غادي يكون كوريسبوندون ا ان بوين. دونك زد موا الا عملت بموا غتكون 1 بلس اي est égal à 2. دونك شنو غيبان ليا هنايا؟ غيبان ليا الزد هنايا الزد هو تاع ام لو بوين ام، لان مجموعه النقط تاع ام دو زد، يعني لو بوين ام زد كوريسبوندون او بوين ام موا هنايا 1 بلس اي. شنو هي لو ا كيما عطاوك في التمرين ان ا كتساوي ا بلس 1 بلس اي. دونك سي موا زد دو ا لو الشكل الجبري اللي كوريسبوندون، ما عرفتش شنو كوريسبوندون بالعربيه، الخاص او ديال ا. دونك ديال ا هادشي اللي نقول لكم ديال ا. المهم ديال ا ايت ايغال ا 2. وكما كنعرفوا ان زد دو ام موان زد ا هاد المسافه هادي كتساوي ليا ا هادي ا ام ايت ايغال ا 2. دونك كيبان لك هنايا؟ كيبان لك ان خرجنا مجموعه او حلينا هاد السيستيم هذا، هاد مجموعه النقط الشعاع ديالها هو جوج، هي دائره الشعاع تاعها هو جوج والمركز ديالها هو ا، هو هذا المركز ديالها اللي هو كيساوي لك الشعاع. دونك مثلا هذه هي ام غادي يكون ا ام هو هذا. دونك هذه مجموعه ديال النقط مثلا ام، كنعرفش نرسم الدائره، المهم ديروا بحال عرفت نرسمها. دونك عندي مجموعه ديال النقاط هو الشعاع غادي يكون هو جوج و ا ام غيساوي ليا هو الشعاع. دونك فيما مشيت مثلا هذه المركز ديالها هو ا هو هذا، وفيما مشيت اي ام خديتها مثلا ام ا اي ام خديتها غادي تكون الشعاع ديالها هو جوج. دونك ام هو المجموعه ديال النقاط تاع الدائره. داكشي علاش هذه غادي تكون دائره الشعاع ديالها كيساوي ليا جوج. فيما خديت ام غادي تعطيني جوج تاع جوج. ها هي ا ام كتساوي ليا ام كتساوي ليا جوج، ام كتساوي ليا جوج. دونك اي ام خديتها غادي تعطيني الشعاع تاع ام غيعطيني هو جوج. دونك هذه باينه بلي راها دائره. دائما الكتابه تاع الدائره كتكون هي ام ايغال 2 تيل كو هاد لو 2 هذا هو الشعاع و هو المركز ديال الدائره. هما عطاوك باب العين باش ملي تعمل مثلا تنسى ودير ا موان اي وانت تخطا. دونك غادي هنا شنو هما القلب يعطاوك زد موان، انت غتحسب هذه فهمتي ما غتعملش. دونك كتحسب هذه هي زد بي وغادي تكون تحتي في الفرق وغادير الدائره التي مركزها بي وشعاعها جوج. دونك انا شنو كنت درت الدائره التي احد اقطارها بي. المهم راه خطا. اذا الجواب هو الدائره مجموعه نقط هو الدائره التي مركزها ا وشعاعها هو جوج. ما عرفتش كان قال لي عقلي منين درت الدائره التي احد اقطارها ابي.
دونك غندوزو لسؤال اخر. قالك جي هو حل المعادله التفاضليه y سكوند بلس 3 y بريم ايتيغال 0 الذي يحقق جي دو 0 ايتيغال 0 و جي بريم دو 0 ايتيغال 3. لدينا بغيت نخرج جي دو اكس اللي هو حل المعادله التفاضليه. وكما شفتوا في الدرس ديال المعادلات التفاضليه كيفاش تخرجوا اولا تحلوا هذه المعادله سواء كانت سكوند سواء كانت بريم الى اخره. دونك هنايا في التعليم العالي ولا الا درتو لانسا ولا لانسام ولا داكشي غادي توليو ديروا شابيتر كاملو على المعادلات التفاضليه وكيكون شابيتر طويل وقاصح. ماشي غير هاد لي كا كيكونوا ديكا اخرين وكيكونوا ديكا قاصحين ما باش تخرجي هدا. دونك ديكا قاصحين كتساوي 0. اذا غادي نحل هاد المعادله. كديروا المعادله التفاضليه ولا المعادله المميزه عفوا المعادله المميزه ديال هاد المعادله التفاضليه هي ار او كاري. دونك غادي تولي او كاري بلس 3 ار بلس est égal à 0 صافي. دونك هنايا غادي نعمل ب ار غتعطيني ار بلس 3 est égal à 0. اذا ار غتساوي ليا 0 و ار est égal à moins 3. دونك هادو هما الحلول. غادي نجي هادي اللي كنحلو دابا كتسمى ملي غتقراو غتسمى لا سوليوشن هوموجين. من بعد غادي نجيو غادي نعوضو هنايا. دونك الحلول هما هادو r0 r est égal à 0 et r est égal à moins 3. y de x غادي تكون كتساوي هي على حساب لي كا عندي هنايا. دونك الدلتا ملي كيكون عندي الدلتا موجب كتكون هي اكسبونونسيال ديال r1 x fois le k plus lambda exponentielle r2 x. ياك هادو ce sont des constantes. k et lambda appartient à r au carré. إذن غادي تولي شنو exponentielle r1 هي شنو exponentielle 0 donc 0 fois k plus lambda exponentielle r2 donc exponentielle moins 3x. غتعطيني exponentielle 0 c'est 1 donc k plus lambda exponentielle moins 3x. هذه هي y de t أو g de t هي g de x باردون غادي تكون هي هذه. ولكن دابا حنايا شنو قالك بغينا المعادله التفاضليه الحل تاعها ولكن الذي يحقق شرطين اللي هما جي دو 0 ايت ايغال 0 اي جي بريم دو 0 ايت ايغال 3. دونك هنايا غادي نمشي نحسب جي دو 0 شنو غادي تكون ليا. غادي نعوض هي عندي اكس غادي نعوضها ب 0 دونك كا بلس لوندا هنا الا كان 0 غتعطيني كا بلس لوندا اي جي بريم دو اكس غادي نحسبها اولا عاد غادي. دونك هذا الحاجه الاولى اولا باش نخرج كا ولوندا. دونك الا درت جي بريم دو اكس غتعطيني هذه غادي تمشي ليا دونك 0 غتبقى ليا لوندا فوا ليكسبونونسيال كما كتعرفوا ان اكسبونونسيال ديال واحد لو او بريم اش غادي تكون كتساوي ليا سي لو او بريم فوا ليكسبونونسيال دو او. دونك هنايا شنو سي موان 3 اكس بريم اللي هي موان 3 فوا ليكسبونونسيال موان 3 اكس. دونك جي بريم دو 0 غادي نشوفوا هنا شحال تعطينا. هذه هي 2 غادي تكون كتساوي موان 3 دونك موان 3 لوندا. علاش انايا درتي هنايا 0 غتعطيك اكسبونونسيال دو 1 دونك سي موان 3 لوندا. وبما ان حيث وحيث كما عطاوك في التمرين ان جي بريم دو 0 كتساوي لك 0 كتساوي لك 3 و جي بريم دو 0 كتساوي لك جي دو 0 باردون جي دو 0 هنايا عفوا. دونك هنا جي دو 0 كتساوي لك 0. اذا غادي نجي نعوض. هنا عندي جي دو 0 كتساوي ليا ك بلس لوندا اذا ك بلس لوندا غتساوي ليا 0 ها هي و جي بريم دو 0 كتساوي ليا 3 اذا موان 3 لوندا ايت ايغال ا 3 امبليك دون سيت ان سيستيم غادي تعوض ك ايت ايغال ا موان لوندا اي هنايا لوندا غادي تخرج لك 3 سور موان 3 دونك سي موان 1. اذا امبليك ان ك ايت ايغال ا 1 اي لوندا ايت ايغال ا موان 1. هذا هو التعميل ديالها. اذا الا جينا هنايا وعملنا اولا ديجا كنعرفوا ان جي دي اكس كتساوي ليا ك بلس لوندا اكسبونونسيال موان 3 اكس. الا عوضت لوندا غتعطيني 1 بلس موان هنايا نسيت ما درت موان اكسبونونسيال موان 3 اكس سي 1 موان اكسبونونسيال موان 3 اكس. دونك هذا هو مجموع الحلول هو هذا كيحقق ليا الحل ديال المعادله التفاضليه بالشرطين اللي عطاونا. دونك غادي ندوزو لاخر سؤال. قال لك اجتاز طالب مباراتين مستقلتين
ركزوا مزيان، قال لك مستقلتين C1 و C2 إذا كان احتمال نجاح هذا الطالب في كل مباراة هو 1/3، كل مباراة الاحتمال ديالها 1/3، فإن احتمال نجاحه على الأقل في إحدى المباراتين. إحدى المباراتين يا إما A أو لا B، دونك أونيون وحدة فيهم، يا إما A يا إما B. دونك كما كتشوفوا هنايا غادي تشوفوا بعدا لي موكلي عندنا مستقلتين، فيما يبان لك بعدا اول معلومه كتعرفوها في الاحتمالات هي قريت واحد القاعده ان P de A union B est égal à P de A plus P de B moins تقاطع A تقاطع B، ياك؟ وعندك واحد المعلومه غادي تزيدوها، الا كان عندك A و B مستقلتين، حدثين مستقلتين، ديريكتومون غتقدم القاعده ديال ا تقاطع بي. الاحتمال ديال ا تقاطع بي هو بي دو ا فوا بي دو بي، الاحتمال تاع ا فوا الاحتمال تاع بي. اذا هنا شنو بغينا على الاقل في احدى المباراتين، يعني حنا بغينا غير وحده. غير وحده شنو هو التقاطع ديالهم اللي جات، هو عفوا الاتحاد ديالهم، الاتحاد ديال ا و بي اللي جاتني مرحبا بها، يا اما ا يا اما بي. ما بغيتش التقاطع تاعهم، ما بغيتهمش بجوج، بغيت غير وحده فيهم على الاقل، دونك غتكون هو الاتحاد عفوا. دونك بي دو ا اونيون بي اش غتساوي بي دو ا بلس بي دو بي. كنعرف انهم مستقلتين فان التقاطع ديالهم غيساوي ليا موان بي دو ا فوا بي دو بي. وقال لك هنايا ان اذا كان احتمال نجاح هذا الطالب في كل مباراة هو 1 sur 3، donc P de A est égal à 1 sur 3 et P de B est égal à 1 sur 3. غادي نعوض هنا عادي جدا، donc 1 sur 3 plus 1 sur 3 moins 1 sur 3 fois 1 sur 3 غادي تعطيك 2 tiers moins 1 sur 9. إلا درت هنايا دونك كتعطيني 9، غنضرب هنا فوا 3 وغنضرب هنا فوا 3، دونك سي 6 موان 1 سي 5 sur 9. دونك يقدر ينجح في وحده منهم الاتحاد ديالهم، يعني يا اما ا يا اما بي، يقدر ينجح فيها 5 على 9، عنده الاحتمال 5 على 9. الا جينا هنايا نشوفوا الجواب صحيح. دونك كان هذا هو الامتحان ديال هذا النهار، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا. غادي نديروا امتحانات اخرين، راه امتحانات تاع الدونتير وديال الميديسين كيكونوا تقريبا بحال لينسا كيكونوا لي زانتيغرال تقريبا، الميديسين كيكونوا بحال تقريبا. المهم غادي نديروا دي زانتيغرال اخرين قاصحين. كل مره غادي نديروا ان كونكور باش نسربيو شويه، ياك؟ دونك كنتمنى ان هادشي يكون فادكم وتكونوا استفدتوا معايا.